سكين نقوم بعملية قص البداية. بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا معكم في حلقة جديدة، حلقة متميزة. هذه المرة سنرى كيفية الاعتناء بصغار الأرانب ابتداء من اليوم 15 إلى غاية اليوم 35. تسمى هذه المرحلة مرحلة التأسيس. لماذا مرحلة التأسيس؟ لأنها المرحلة التي يتدخل فيها المربي في العناية وإطعام الصغار مع الأم. في المرحلة الأولى مرحلة الرضاعة تبدأ من يوم الميلاد إلى غاية اليوم 15، وهي مرحلة الرضاعة الحبيسة. في هذه المرحلة، مرحلة الرضاعة الحبيسة، يكون تدخل الأم في العناية بصغارها 100%. في المرحلة الثانية التي تسمى مرحلة التأسيس يتدخل المربي بنسبة 50% في العناية بالصغار، وال50% الأخرى تكون للأم. كيف يتدخل المربي في هذه المرحلة بالعناية بالصغار؟ أولا، أكبر مشكل يتلقاه المربي في هذه المرحلة هي درجة النفوق الكبيرة لدى الصغار ولدى الخلفة. لماذا؟ أولا، مع خروج صغار الأرانب للقفص صعوبة التعود على الأكل وصعوبة شرب الماء. بالنسبة لشرب الماء، الصغير في هذه المرحلة راح تنقص عليه كمية اللبن. بطبيعة الحال راح يعتمد اعتماد ثاني على مياه الشرب. إذا كان المربي يربي الأرانب في قفص، بطبيعة الحال علو القفص لا يسمح للصغير بشرب الماء. إذا كان مثلا علو القفص حوالي مثلا 30 سنتيم، فإن الصغير لا يستطيع بلوغ النبل ولا نبل الماء كما احنا نسموها لاتيتين. هنا راح يكون نبل الماء في مستوى عالي. هنا وين يبدأ الصغير يضعف وما يكونش عنده تحويل في هذه المرحلة، ويوصل المربي أنه يفطم صغار الأرانب على وزن صغير ولا وزن ضعيف. أول شيء راح المربي يبدأ به أنه يوفر ماء الشرب لصغار الأرانب. بطبيعة الحال اليوم نعطيكم طرق كيف راح تحافظ على صغير الأرانب أنه يشرب في هذه المرحلة، لأن كل ما زاد استهلاكه للماء وكان الماء متوفر راح يكون عنده زيادة لاستهلاك العلف، زيادة لاستهلاك الغذاء. هنا وين الصغير راح يتحول بسرعة، راح يعطيك نتيجة قبل يوم الفطام، راح يعطيك وزن جيد قبل الفطام. هنا راح نشوفوا بعض الطرق اللي نعتمدوها كمربي أرانب في الأقفاص في هذه المرحلة. الطريقة الأولى راح نصنع مشربيات للمياه بوسائل بسيطة وسهلة متوفرة في كل منزل. بطبيعة الحال هذه زجاجة كما نعرفوا هنا، مثلا زجاجة الخل، زجاجة خل الطعام. هذا شكل راح تصيبها عند محلات المواد الغذائية العامة. هذه زجاجة الخل. بالنسبة نلاحظوا مع بعضنا نشوفوا زجاجة الخل شنو مكوناتها هذا الغطاء، غطاء الزجاجة. هذا شكل غطاء الزجاجة، تكون فيه قطعتين، قطعة اللي تثبت على الزجاجة، والقطعة الثانية اللي هي هنايا، هذه القطعة اللي رايحة تفتح وتسكر باه يهبط ماء الخل من الزجاجة. احنا راح نستعمل
هذه الزجاجة كمشربية لمياه لصغار الأرانب. شوفوا مع بعضنا الطريقة سهلة بسيطة، ماكش راح تحتاج منك أي شيء. راح تنزع الغطاء الأصفر، هذا الغطاء الثاني عن الغطاء الأول. استعمل شوية قوة. بعد عملية النزع ماذا سنلاحظ؟ لاحظوا معي، هذا شكل الغطاء، يصبح هذا الغطاء. هذا الجزء راح نستغناو عنه، ماناش راح نحتاجه، راح نحتاجه هذا الجزء اللي راح يركب في الزجاجة. الحالة الثانية راح نجيبوا لاتيتين كما نسميها، اللي هي المشربية، ولا مش عارف كما يسموها، لاتيتين. هذه مشربية المياه للأرانب. هذه راح تصيبها عند محلات بيع لوازم الحيوانات، وضعت هذه الحيوانات بصفة عامة. تيتين كيف راح نثبتوها في هذا السكين؟ نقوم بعملية قص البداية. راح ننزع الجزء الصغير فقط اللي راح يسد لي هذه الفتحة. الحالة الثانية راح نقوم بتثبيت لاتيتين في هذا الغطاء بهذه الطريقة. بطبيعة الحال لازم تكون الجزء المدبب هذا يكون نحو الخارج، خارج الغطاء، والجزء الداخلي راح يكون هو الجزء الاسطواني هذا نوعا ما، ويكون جهة الفلترة ولا جهة الجروناج هذا راح يكون هو اللي راح نثبتوه في وسط الغطاء بهذه الطريقة. بمجرد ما تقوم بعملية إدخاله راح هنايا تضغط مع عملية دوران، تضغط وتقوم بعملية التثبيت عن طريق الدوران. هنا لازمك نوعا ما قوة، وإذا كان شفتها شوي صعيبة تقدر تستعمل الحرارة باه تلين الغطاء. يا من الأحسن أنك ما تستعمل حتى شيء، قوة شوية تكون قوي نوعا ما باه تستطيع تثبيت. هنا هي ثبتت. راح نجيبوا الزجاج، هذه مثلا زجاجة الخل، نعاود نرجعوا الغطاء. هذه ولات مشربية، نديروا تطبيق عملي ليها ونشوفوا بعض المكونات اللي رايحين نستعملوها. راح نجيبوا كمية من الماء، هذه كمية الماء. نملأ هذه الزجاجة ومن بعد راح نجيبوا عسل التمر اللي هو الرب، معروف هذا راح تصيبوا عند اللبان، يبيعوا الألبان ومشتقاته، سموها عسل التمر، وفي الدارجة نسموه الرب. راح نستعملوا كمية، بالنسبة مثلا أنا استعملت هنا نصف زجاجة، راح نستعمل بمقدار حوالي ملعقة. إذا كانت زجاجة كاملة استعمل حوالي ملعقتين. نرجعوا الإناء ونقوموا بعملية الرج. أنا وين وجدنا محلول للصغار. أنا هذه الزجاجة راح تثبتها في القفص، وحاول تكون أن الزجاجة على مستوى أن صغار الأرانب راح يوصلوا. ممكن تثبتها في الجوانب، في جوانب القفص، ممكن تفتح القفص وتثبتها داخل القفص.
اي طريقه تساعدك ان الزجاجه تكون ولا لاتيتين هذه النهايه تاعها تكون في متناول صغار الارانب. هذه الطريقه رقم 1. هذه زجاجه ثانيه. ها طريقه رقم 2. طريقه رقم 2 راح نجيبوا زجاجه من نوع ثاني، مثلا زجاجه المشروبات البلاستيكيه العاديه، ورايحين نقوموا بتثبيت لاتيتين في الغطاء. هنا راح تقوم بعمليه وتشكل حفره دائريه، ومن بعد راح تثبت لاتيتين هذه راح تثبتها في الغطاء بعمليه دوران. واذا كان لاحظت هناك تسرب للمياه تقدر تستعمل تيفلون. تيفلون هو الشريط اللاصق هذاك اللي يمنع التسرب، وراح تديره في الزجاجه، تعاود تركب في الزجاجه وتستعمل الزجاجه هذه للشرب. طريقه رقم 3. طريقه رقم 3 اولا مشكلتنا احنا مشكله الصغار في القفص شنو قلنا؟ ما يوصلوش المياه الشرب. راح نرفعوا مستوى القفص به الصغار يقدروا يوصلوا المياه الشرب. كيف راح نفتحوه؟ بطريقه بسيطه وسهله جدا. شوفوا مع بعضنا هذه الطريقه. راح نجيبوا قطعه تاع اجر ولا قطعه بافي، المهم قطعه من الخرسانه او نوع من هذا النوع، راح نوضعوها في القفص، نوضعوها في المكان وين راح نوضعوا الدلو تاع المياه ولا وين متواجده المشربيه. هنا الصغار وين راح يصعدوا فوق قطعه الاجر باه يوصلوا لعين الماء ولا لمشربيه المياه. هنا نكون وين تحققت ولا تاكدت من وصول الصغار لمياه الشرب. بهذه الحاله وين راح نوفر مياه الشرب 100% للصغار. هنا راح يعطيني نتيجة وين أن الصغار كل ما يشربوا المياه راح يزداد استهلاكهم للعلف. كل ما زاد استهلاكهم للعلف راح يعطوني قيمة في التحويل، راح يوصل أنني نفطم الجراء على وزن جيد. نظن أنكم استفدتوا اليوم من هذه الحلقة، وإن شاء الله ديروها في عين الاعتبار، داوموا عليها بارسكو هي الوسيلة الوحيدة اللي توصل أنك تفطم جراء بصحة جيدة وبوزن جيد. في نهاية الحلقة لا يسعنا إلا أن نقول بالتوفيق، وفقكم الله لما يحبه ويرضاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.